مشاهدي قناة لاستطلاع القلعة مباشر من هنا من قرب مسجد الحسن الثاني بالقلعة الراشدة بعد صلاة الجمعة. أتى رجل غريب يبشر بالمهدي المنتظر وبيوم القيامة ويدعو الناس إلى العودة إلى الرشاد وأن الزلزلة آتية لا ريب فيها. هذا الغريب اجتمع حوله عدد من المصلين وهو يدعو الناس إلى العودة إلى الله سبحانه وتعالى وأنه يبشرهم بأن الساعة قريبة ونهج رجة. نحن فيها يا أخي. نعم نحن في يوم القيامة، القيامة الصغرى. نعم. يعني باقي الكبرى كتعلموا أن كاين اليوم الأول واليوم الآخر. نعم. اليوم الأول من آدم لهنا، هذه يوم الصلاة الوسطى هي الظهر. نعم. ليس العصر الذي قالوا. ما شاء الله. كمال النور، سمعوا. ودابا غادي يبدا الزوال، هو المهديين، جا 12 مهدي. هذا المهدي كيتسموا الأول، عاد المهدي الثاني والثالث 12 وخرهم محمد صلوات الله عليه الثاني. اليوم اللي كيتعرفوا الحقيقة ودينكم ماشي الصلاة ماشي الصوم، ديننا عبادة. السلام، الرحمة، المحبة، الإنسانية. أخوك أولا وأنت آخرا، ولا تنام حتى ينام أخاك، ولا تعتش حتى يعتش جارك. ارحموا بعضكم سوف يرفع عنكم البلاء. هذا وعد الله أيها الناس. ارحموا بعضكم. هي اللي غتمشي كورونا. كورونا جند. كورونا جند من جند الله أيها الناس. كورونا جند الله ماشي ميكروب. والتخيص اللي قالوا لكم راه خطأ. اسمعوا، كورونا راه ماشي ميكروب أيها الناس، راه جند من جند الله، وراه ماشي كتحارب جبير والصابون والتبعات تاعكم. لا يا اخواتي، ما نكفي في هادشي. اللي كفي فيه هو الرجوع الى الله والتوحيد لله بخليفة الله الذي قال لكم رسول الله صلى الله عليه وسلم: لن تزول الدنيا حتى يأتي رجل من أهل بيتي يملأها عدلا وقسطا كما ملأت ظلما وزورا. اليوم جاء خليفة الله الموصي في الكتب، في الزبور، في الإنجيل، في التوراة، جاء ليبدل كل هذه الأنظمة والحكومات كاملين، ويحكم الله والأولياء والأنبياء والأوصياء والصالحون. شريف، واش اقتربت الساعة؟ نحن فيها يا أخي. قاربت الساعة. اقرأ: يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة، أكمل لها قلوب يومئذ وجه حساب العقاب. يعني العلامات كأزرار في سلك، فإن انقطع السلك هل الأزرار تبقى مسنية ولا تسدح؟ هانتم ما كتشوفوش كيضرب العالم. ونخبركم خبر آخر، أن الناس اللي تصابوا بكورونا كلهم غادي يتصابوا بالجنون إن لم يتوبوا. كم دولة خاصة من المستشفيات للمجانين ومن الأطر الطبية لكي يعالجوا هذه المجانين. الصالحين منهم اللي تصابوا. صالحين، شوف، صالحين من أدراكم همنا صالحين أم خاطئين؟ الله اللي يعلم صالحين. الله اللي يدرى. هذه كورونا خاصة وليست عامة، لأن أنت كيبان لك اليوم صالح ولكن كرته السابقة مجرم. لأن اليوم جاء من محض الإيمان محض وجاء من محض الكفر محض. لماذا قلت لكم أنا نبي الله موسى؟ لأن روحي اللي كانت موسى، كذلك أرواحكم أنتم. عندكم 19 كرة قبل هذه، وهذه 20 حنا في يوم البعث. وأنت دابا روحي روح موسى. روحك روح موسى. نعم. الأصل منين البلاد؟ دابا مننا من القلعة. من القلعة. منين الله؟ من الحفا. مشرفين. المهم شوفوا، هذا وعد الله. دابا ماشي كنقول لكم غلط. اسم قلت لي عمران ولا؟ موسى بن عمران. موسى بن عمران أنت. ولا بغيت تعرفوا الحقيقة ديال هادشي، دخلوا التليفون ديروا سلسلة الراجعون باش تعرفوا كيفاش هاد الرجعة. مثلا بحال هاد الترام ديال اليهود. ما تصورش ولدي. ممنوع تصور. لا اسمع، هذا مثلا ترام ديال اليهود هو امبراطور نيرون اللي كان حكم سنة 800 ميلادية. نيرون. نعم. وبحال صدام حسين هو هارون الرشيد. بحال السامري ديال الشيعة، هذا السيستاني ديال الشيعة هو السامري اللي سابق جيل زمن موسى. فهموا؟ ودا علي خامنئي ديال ايران هو الملك كسرى الثاني اللي قطع الرسالة ديال الرسول صلى الله عليه وسلم وقتل الرسول اللي في ذاك الزمان. هذا ديال الكويت اللي مات من النمس هو عبد الملك بن مروان اللي كان عدو رسول الله هنا. هادشي كلشي حنا حاضرين، كلنا كندوزو بالكرات حنا حاضرين هنا. اليوم اللي كيطلق دروسكم دخلوا لهاد القناة سميتها قناة الرايات السود المشرقية عبر الهاتف أو التلفاز النيسات لكي تعرفوا من أين وعلى أين وإلى أين. أما الصلاة اللي كنا نصليو أماني وظن ولا يغني الظن من الحق شيئا. علاش الله سبحانه وتعالى قال: ما كان للمشركين أن يعمروا المساجد الله شاهدين على المسلم بالكفر. علاش؟ ولاش قال لنا الله: إن الذين اتخذوا دينهم شيعا لست منهم إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يعملون. شكون هما المشركون؟
هم لقى الله عز وجل ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا. كل حزب بما لديهم فرحون. السني يقول لك انا الحق فرين دارلين، الشيعي يقول لك انا الحق فرين دارلين، السلفي يقول لك انا الحق. هذول كلهم مشركون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ستفترق امتي الى 73 فرقه كلها في النار الا واحده. ليست قولتك اللي قالوا السنه والجماعه تايب الله، اللي قال الله عز وجل في كتابه العزيز يا ايها الذين امنوا كونوا انصارا لله كما قال عيسى للحواريين من الانصار الى الله كذلك انتم اليوم من انصار الله؟ قالوا نحن انصار الله. اليس كذلك؟ ان الناس يعبدون الله اماني وظنا واتخذوا اصناما من دون الله. فما هي الاصنام التي اتخذوا؟ هذا مذهب وهذا عقيده وهذا كتاب وهذا النهج وهذا علمهم الاصنام التي اتخذوها من دون الله. فاهدموا تلك الاصنام وارجعوا الى الله بقلوبكم لكي يرشدكم الى طريق الحق السوي. هكذا يطالب الناس بالرجوع الى الله والعوده اليه من اجل ولن يرفع هذا البلاء الا الرجوع الى الله. ما شاء الله. نحن ارسل الله اليكم لكي نرشدكم ليس لندمركم. احنا جينا نحيوا سنة رسول الله الحق، جينا نوريكم الدين كما نزل وليس كما وصل. لأن التوصيل في تحريف. ابحثوا وتعلموا واجتهدوا ولا تكلوا آخرتكم على غيركم، فإن كان مولدنا لا تدفعون الله فتولدون مولده. إذن يبدو أن الرجل متمكن من ثقافة دينية في المستوى بحيث يفرق بين الأنبياء وبين الرسل وبين الرسالات وبين العديد من المصطلحات التي يتفوه بها، ويركز كثيرا على أنه مرسل من أجل تنبيه وتذكير المؤمنين المصلين وأن لا يكونوا شيعا، وأن الوباء وباء كورونا هو جند من جنود الله. القناة مباشرة عبد الشطيبي من أمام مسجد الحسن الثاني في أول جمعة من بعد كورونا. تابعونا على الفيسبوك. الخبر مقدس والتعليق حر. تحية لكم.